السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بيكم في مركز جراحات الشخير، وزي ما دايما بنقول بفضل ربنا من نجاح لنجاح. حالتنا النهاردة من خارج مصر، من دولة إفريقية، إريتريا. الأستاذ جمال حسب الله. كم سنة يا أستاذ جمال؟ 58 سنة. 58 سنة. نعم. 58 سنة، وأنا شايفك ما شاء الله يعني أنا محافظ طويل وسمارت وما فيش تخن. محافظ. ايه موضوع الشخير بقى اللي ضايقك بقاله قد ايه؟ أنا حوالي 15 سنة. 15 سنة شخير. أيوه. وزي ما بيقولوا متحمل، ولا يعني طرقت ابواب جديدة كتيرة ان انت تتعالج؟ لا والله ما تركت، بس أنا إنه لما شفتك أنت يعني من 2008 في الساحة، قناة الصحة والجمال. ياه، انت متابع. بتابعك يعني على طول. وحتى في اليوتيوب بتابعك. بعمل الوصفات انت اللي تعطيها، بعمل ارشادات يعني. تمام. زيها بالضبط يعني. والحمد لله ربنا بفضل ربنا الحمد لله حاولت اتغلب عليه، لكن قلت الحمد لله يا رب قويني واعمل العمليه دي. يعني 15 سنه وانت تعبان مره. بتشتكي بايه؟ يعني الشخير كان مضايقك في ايه؟ شخير وقله النوم. ما باخذ الكفايه، النوم الكفايه. ليه ما بتنامش 7-8 ساعات في اليوم؟ لا ما اقدر انام. ساعتين واصحى، ساعتين واصحى. يعني بتعب شديد، وخنقه بتجيني مرات، واكتم نفس اكسجين ما فيش. بتعب تعب شديد مره. واخيرا جيت لنا استاذ جمال. الحقيقه جالنا من اسبوعين. كشفنا عليه، والحقيقه يعني هو فاجئني ان هو بقاله متابعنا بقاله 15 سنه. ما جيتش ليه من 15 سنه؟ والله جيت كم مره، بس لكن ما توفقت يعني. ظروف. تمام. ظروف. كشفت عليه طبعا، وعملنا له المناظير والفحوصات بتاعتنا. وجدت ان عنده مشكله في مناخيره، وجدت ان عنده مشكله في الحلق. عنده اللوز عنده كانت متضخمه ومترهله جدا، سقف الحلق كالعاده طبعا، وعضلات الحلق. فهو لم يتردد الحقيقه لما قلت له عمليه، فعملناها له من اسبوعين. انا عايز اعرف يا استاذ جمال، 58 سنه و15 سنه شخير وخنقه ونوم مش كويس، العمليه تعبتك؟ لا والله الحمد لله. إزاي؟ والله الحمد لله بفضل ربي وفضلك، الحمد لله لا تعبت. انا عايزك تتكلم بصراحه، عشان انا بصراحه بقول لك يا دكتور يعني الحمد لله. انا عشان كده جيت لك يا دكتور. انا مصابر ده كله 15 سنه يعني. مش حاجه سهله يعني. انا كنت بعاني. العمليه كانت يعني تعبتك؟ كان فيها مشاكل ليك انت؟ مره يا دكتور، لانه لما تجيني الخنقه يعني اقوم من السرير ما بعرف رايح فين. عاوز اتنفس يعني، ما اقدر اتنفس، اخذ نفسي. هو فعلا كان الحاجز الانفي عندك سيء جدا بالغضاريف. اقوم من السرير ما بعرف امشي وين. عملت العمليه ومشيت بعد ما خلصنا العمليه؟ على طول مشيت الحمد لله. قد ايه؟ يعني ساعة وشوية. بعد العملية بساعة مشيت؟ مشيت على رجلك؟ مشيت كويس؟ مشيت على رجلي بعد ما فقت من البني. النفس كان شكله عامل ازاي بعد العملية؟ والله الحمد لله طبيعي. احنا طبعا كان عند الدعامات وطبيعي. انا مستغرب ذات الدعامات فيه ونفس وما في شخير بعد العملية على طول؟ بعد العملية ايوه. شوية شخرتها بس، لكن الحمد لله يعني متابعين اخواني يعني. تمام. والحمد لله. بعد ما شلنا الدعامة كان في اي تعب فيها؟ لا والله ما في اي تعب. انت قاعد تقول لي ما فيش يعني. انا عايز حاجه يبقى يعني الحمد لله يا دكتور. من اللي كنت فيه انا انا كنت تعبان مره يا دكتور. عانيت. شوف وشي اسود كيف. دلوقتي احسن يعني اكسجين ما فيش. دلوقتي احسن والله الحمد لله بفضل ربي وفضلك. بفضل ربنا. ايه اللي احسن فيك دلوقتي؟ الحمد لله بنام كويس. واقوم اصحى بدري يعني صلاة الصبح. والحمد لله بصحى بدري. زمان ما اقدر اصحى الصبح زاد لحد الساعة 8، الساعة 4، نص ساعة 10 دقائق انام اصحى كده. بس مشاكل يعني كده. انت طول قبل كده كان النوم كله متقطع؟ متقطع. نوم عميق. متقطع. ما اقدر اشتغل، ما اقدر اعمل اي شيء. مزاجك عامل ايه بعد العملية؟ والله كمزاج، حالة نفسية؟ العالي يا دكتور زي ما انت شايف الحمد لله. يعني بمشي بتحرك يعني ما بخاف. والضغط كان عندي الحمد لله. والضغط كان عندك ضغط؟ ايوه 95. ودلوقتي اخباره؟ والحمد لله هسه ماشي ل 70 معقولة؟ 60. يعني انت بعد اسبوعين ابتديت تحس ان فعلا الضغط ابتدى يتظبط شويه؟ مره يا دكتور والله الحمد لله يعني.
ما بتخيل انا اكون زي ده يعني. الحمد لله. كنت فاكر العمليه صعبه؟ ما افتكر. ها؟ ما افتكر، كنت بتابعك على طول يعني. يعني انت، يعني احنا بعد ما عملت العمليه وخرجت انا جاي حاسس مشجع يعني. انت جاي متشجع. طب سؤال تاني. إيه. لقيت العمليه ولقيت المكان اللي احنا فيه زي ما انت كنت متخيل لا، ولا اقل؟ ما كنت ولا متخيل أكتر؟ بس يعني. والحمد لله لما شفت دخلت جوا غرفة العمليات شفت ما شاء الله حاجات مظبوطة يعني. استريحت؟ الحمد لله استريحت يعني. انا مبسوط جدا الحمد لله ان انت الله بقيت يسلمك، الله احسن يبارك فيك. وانت منورنا. هي الله اللغه يسلمك. الاريتريه ايه؟ الاريترية في تجرينيا وتجري والعربية، يعني لغات 9 لغات. معقوله جوه البلد؟ ايوه جوا البلد. تتكلم عربي كويس يعني. ايوه، حاسس ما إن هو أنت- المشكلة ان الاريتريين بيتكلموا لغات كثيرة يعني. مم. ما لغة واحدة يعني. منورنا يا استاذ جمال من الله اريتريا. يسلمك، الله يبارك. وفضل من ربنا، واحنا يعني منورنا كل اشقائنا الافارقه والعرب ومن جوه مصر وخارج مصر. الله يسلمك. وان كان هناك فضل فهو من ربنا، وانزل الشفاء على ايدينا الحمد بفضل لله. ربنا يعني. الحمد ورب لله. المكان ده دايما الحمد يبقى لله. مكان الناس تجي وتسافر إن وهي شاء الله. مبسوطه مطمنة. ومستمتعه بفضل ربنا. من فضل ربنا صح. وان كان هناك فضل فهو من الله. يا سلام. نورتني يا استاذ جمال. بارك الله فيك يا دكتور. السلام عليكم. شرفت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.